بسم الله، ويعلق القلوب ويا سلام. السلام عليكم. مفروض هذا المقطع يكون ماينكرافت، لكن لانه ماكو محتوى فقررت اني اسوي فيفا مرة ثانية. شكرا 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 لكم على الدعم بالحلقة السابقة. لحد الان المشاهدات جاي تزيد، ولحد الان اللايكات ترتفع. شكرا لكل شخص ضغط، شكرا لكل شخص ضغط زر ال like. اليوم مقطعنا اقوى، مقطع قوي جدا. اول شيء ضبطت التشكيلة مالتي، فتحت باكجات وجمعت باكجات. اليوم عندنا 15، ايش بيه اليوم انا؟ اليوم عندنا 15 package راح نفتحها اليوم بالفيديو، غير الباكجات اللي اجتنا. ايضا عدلنا التشكيلة، مثل ما شايفين التشكيلة عدل لي اياها اخوي، لان انا كل شيء ما افتهم فيفا، عشان ما تقولون كيف رتبت التشكيلة. مثل ما تلاحظون التشكيلة اللي فاتت كانت كلها نفس هذا اللون، الان صارت اغلبها ذهبية. وايضا هذا الحارس اللي 5 ايام، 5 ايام شنو، خمس، لا، خمس مباريات ويروح، وابغانا هنا مباريتين ويروح. What، فجأة صار 17 package. اليوم راح نفتح 17 package، وايضا راح نلعب ال draft، ما draft drive. دقيقة يا جماعة، هل ترغب في استخدام draft؟ Yep، ايوه. راح نلعب draft حاليا، اعتقد اسمه draft على حسب ما اعرف. راح نلعب game، جيمين، ما اعرف كم game عندي، اعتقد اقدر العب جيمين وبعدين نفتح الباكجات. واللي راح يطلع لنا من الباكجات اخوي راح يرتب التشكيلة، وراح يكون بفيديو قوي جدا ان شاء الله، اللي هو فيديو جلد. راح ندخل اونلاين وندعس السيرفرات، وهذا الفيديو ان شاء الله راح ينزل ورا هذا، يعني ما ادري يومين ثلاثه. انت ترقبوا، اشتركوا بالقناة وترقبوا. راح نخليه محترف، ما ادري والله محترف صعب، والله ما ادري محترف يا جماعة ولا نصف محترف. نخليه نصف محترف ونشوف كيف اللعب، اذا كان easy نغيره. نعم، okay، بسم الله. اها، okay، قل لي كيف تريد التشكيلة. والله ما افهم هاي السوالف. اعتقد هاي الخطه، اختار خطتك. والله ما اعرف شيء، ما اعرف شيء. اعتقد راح اختار اول وحده، ما افهم اي شيء بهاي الاشياء. راح نبلش. ممتاز. اول شيء لازم تعرفونه، اقسم بالله اني ما اعرف اي لاعب من هذول اللاعبين اللي قدامكم، ولا اعرف باللعبه، ولا اعرف ايش اقوى بطاقة ولا اعرف ايش اقل بطاقه. فحسب خبرتي راح اختار، حسب خبرتي، حسب غبائي، فاعتقد انه هذا هو قوي. يدي ليش ما قاعد تفتر؟ اختار الكابتن الخاص بك يا جماعه. يعني على ما اعتقد انه هذا، يعني لانه 94، عرفتوا؟ والله ما ادري، اقسم بالله انا اسف، انا اسف، راح اختار، انا اسف والله ما افهم. Okay، اختاريت الكابتن. الان احنا نختار تشكيلتنا، لانه هذا ال draft، اعتقد draft، ان شاء الله ان اسمه صح. اعتقد انه كذا نختار تشكيله من عنده وبعدين نلعب. احتمال يطلع لنا ميسي، كريستيانو، ايش اسمه، رونالدو الظاهر، ما اعرف مين ذاك. Okay، نختار الهجوم. Oh my God يا جماعه، شو هالالوان؟ انا الفاريز هذا عرفه. Oh my God، هذا هو اقوى واحد صح؟ والله ما ادري. شوفوا، انا ما اعرف، ما اعرف، ما اعرف مين اقوى واحد، بس بشوف. شوفوا، انا راح اختار اللي اعرفه. انا هذا الفاريز اعرفه، انا الفاريز اعرفه هذا، فراح نختاره. Okay، حلو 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 حلو، كلهم ما اعرفهم. ممتاز، جيد جدا، جيد جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. راح نختار البرازيلي، لان هذا انا اعرفه، الوحيد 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 بيناتهم اعرفه، فاعتقد انه هذا اسطوره. يا الله يا الله، بسم الله. اعتقد تشكيلتي لحد الان الهجوم، انا اشوف الصراحة الهجوم ممتاز يعني. بسم الله، نبلش بالوسط. الله يستر، الله يستر، الله يستر، الله يستر، الله يستر. Okay، انا هسه okay، اذا تركزون انه اكو ارقام غير الرقم الفوق، اللي هنا هذن الارقام، اعتقد انه اذا كان اعلى شيء فهذا اللاعب اسطوري. فاذا نركز منو اعلى ارقامه. يا رب ما اندم على اختياري، واعتقد انه هذا. يا رب، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نروح ويا هذا. لا لا لا، رحت على الدفاع، رحت على الدفاع، رحت على الدفاع، رحت على الدفاع. حلو، هذا عرفه، هذا قوي، هذا اسطورة، هذا اسطوره. جاء الوسط، جاء الوسط. Okay، ولا واحد عرفه. راح نختار اعلى واحد اللي هو هذا، حتى بطاقته مبينة كذا لذيذة جدا، لذيذ. انا شوف شلون يا جماعه، انا ملك الاختيار، ملك الاختيار، انا ملك الاختيار. طيب. الله يا زلمه، قدام يبغى الحارس والدفاع، الحراس والدفاع. اوه والله براموس. بس لحظة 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 لحظه، انا اخوي قال لي البطاقة البيضاء يعني اسطورية. انا اسف، بس راموس اقوى دفاع صح؟ اذا تركزون انه هذا ارقامه اقل من راموس، راموس ارقامه عالية. شوف، فانا معليش ما راح اروح معك مع راموس. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اوه لا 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 لا، اوه لا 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 لا، oh my God، شوف مين اجى، شوفوا مين اجى، اقسم بالله. تعال تعال. مو بس هذول. انا ما افهم، انا ما اعرف هاي الاشياء. انا راح ابدل بس اللاعب واحد اللي هو الحارس. راح اختار هذا، يا رب انه يكون قوي، يا رب يا رب. ما ادري. let's go، let's go. okay. انا متحمس جدا لان اول مرة راح العب لاعبين اساطير، اول مرة راح احس نفسي قوي، راح ادليكم قوتي. شفتوا امس انا لما لعبت الفيديو اللي فات، العفو، كان الفيديو اللي فات لين تشكيلتي ضعيفه، الان تشكيلتي جبارة يا فل. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. الان شوفون اللعب، شوفون اللعب الان، شوفون اللعب. حبيبي شيني غير okay، حلو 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 حلو. oh my god، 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 oh my god. آه. shoot. okay، حلو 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 حلو، ممتاز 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 ممتاز. oh my god. طيب تعال تعال، اي اوبو. okay، shit shit shit. okay، حلو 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 حلو، ممتاز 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 ممتاز. هذا اللاعب تمام. وين انطيها؟ وين انطيها؟ وين انطيها؟ وين انطيها؟ وين انطيها؟ حلو، روح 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 روح. okay، ما اريد ياخذها، ما اريد ياخذها، ما ابي حيل اخذها من عندي. okay. جا. لازم اجيب جول، لازم اجيب جول، لازم اجيب جول. انا جاي العب باصات لا تركزون. روح روح، لا. بطل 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 يا حبيبي. الدفاع، راموس، تعال راموس، يرحم امك يا شيخ. ايش راح يصير تو؟ ايش اللي شفته انا تو؟ يا حبيبي يا حبيبي. Okay، انا دفاعي ممتاز، دفاعي ممتاز يا زلمة. لا لا، ما ياخذ جزاء. انا ظليت صافن على بالي جزاء والله. okay، خلص الشوط الاول. يلا يلا، vamos vamos، اللعب عندهم، اللعب عندهم. روح نهجم نهجم، يا سلام، نهجم يا سلام. من البداية كذا، من البداية كذا، من البداية كذا. لا وين وين؟ تعال تعال تعال. okay، حلو حلو، okay ممتاز يا ابو سعد. امس ابو كرار، اليوم ابو سعد. ابو سعد منو؟ كان جاي الطابة لهم هذا تلاحظون، وارجع اخذها هم يا حبيبي. طيب بسم الله، نركز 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 نركز، ماكو احد يمنا، نرجعها. الى وين؟ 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 رجعها. ذاك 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 ذاك. روح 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 روح، يلا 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 يلا، جيب الجول، جيب الجول، جيب الجول، جيب. روح نجيب الثاني. يلا اقدر اجيب. حلو، الثاني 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 الثاني. احنا عند 0-0. لعب نظيف، لعب نظيف، هذا يسمونه لعب نظيف، لعب نظيف، لعب نظيف، لعب نظيف، لعب نظيف، لعب نظيف، نظيف جدا، نظيف جدا، نظيف جدا، نظيف جدا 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 جدا. الاحتفالية. جيبه جيبه، جيب الثاني، جيب الثاني، جيب نعوضه، نعوضه، ليش ما نعوضه؟ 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 الله الله الله. لا لا، ما يجيب، ما يجيب، ما يجيب، ما يجيب الاول، ما يجيب. الحارس اسطوري، اسطوري من الطراز الاخير. الحارس حارس حارس حارس. بس توني مدحتك يا حبيبي، توني مدحتك. طيب يا جماعة، الان راح نفتح الباكجات اللي عندنا. انا مشكلتي وين؟ مشكلتي قلت لكم اني ما اعرف باللاعبين، ما اعرف فيفا، يعني ما اعرف هذا اللاعب قوي، هذا اللاعب ضعيف. فاذا شفتوني مثلا يطلع لي واحد من هذولي وسويت okay nice، فلا تزعلوا، لان انا جديد فيفا، بسيط، انسان على قد حالي. فبسم الله نبلش نفتح. عندنا 17 package راح نفتحهن، من ضمنهم باكجات قوية على حسب ما قال لي اخوي، واكو باكجات ضعيفة اعتقد. فراح نفتح احنا باكجات ما اعرف ياهو القوي، لا اعرف هذا الضعيف. راح ابدي واللي يطلع يطلع. فبسم الله نبلش. ايش رايكم نفتح package عشوائي؟ ما ادري مين ال package اللي قال لي سجاد، قال لي قوي. okay، اعتقد هذا قال لي قوي، راح نبلش بيه. رايك؟ انا اليوم ناوي، ما ادري، اعتقد هذا قوي فراح نبلش بيه. بسم الله، ويعلق القلوب ويا سلام. مين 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 مين؟ okay، توقعت انه كريستيانو. okay، اعتقد لاعب nice، ما اعرفه ما اعرفه، انا ما اعرف لاعبين. طالت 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 طالت، يا سلام يا سلام يا سلام. okay، من الذهبي، خلاص من الذهبي. ما اعرف اذا الذهبي اصلا بيه شيء، ما اعرف يا package قوي، ما اعرف يا package ضعيف. okay، package ضعيف، اعتقد هاي the globe، اذا ما عليك package ضعيف. انا صرت افتهم يا جماعه، يجوز يطلع لي ميسي اقول لكم ما اعرفه، ما تدري. بسم الله، اخر package ذهبي ونبلش بالباكجات الثانيه. package ضعيف. بسم الله بسم الله بسم الله، package ضعيف للاسف. طويل العمر، يلا يلا يا طويل العمر، يلا. الله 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 الله، فرنسي، اهلا وسهلا. okay، يا سلام يا سلام يا سلام. مين مين؟ okay، nice صح، nice، لاعب nice، ما ادري. شيل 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 يا طويل العمر، شيل شيل يا طويل. مين هذا يا زلمه؟ شو هاللاعبين يا اخي؟ نبي فوق ال90 كذا، 100، 101. الله، شو ذا البطاقة ذي؟ هلا والله، فريق الاسبوع، اهلا وسهلا حبيبي. شنو يا جماعة، هذا قوي ولا لا؟ شنو اسود؟ شنو وطن؟ بسم الله بسم الله، باقي عندنا باكجات خير من الله. اتمنى انه يكون من ضمنهم لاعب اسطوري نعرفه، وهذا اللاعب هو اللي اقصد عليه. اوف اوف اوف، 89، رهيب صح؟ كاني اسمه، ما ادري شنو كاني. اخر package، افتح يا زلمه. ايش هذا؟ كرتوا 7 ايام، وهذا اللاعب ما ادري مين، 99 يوم، 99 مباراة، قصدي مباراة. ايش قاعد يصير؟ okay يا جماعة، جتنا خمس باكجات، بس ما اعرف اذا هم لاعبين، اعتقد مو لاعبين. لاعب، انا احسب بس ذكر لاعبين. ثواني، الباكجات كلها لاعبين يمكن. okay، package تعبان جدا، هذا كريستيانو تعبان مرة. شوفوا، حبيبي تعبت حبيبي تعبت انا كل. حلو حلو، هذا لاعب ممتاز، هذا لاعب ممتاز، يعني مشي مشي حالي مشي حالي. كاني مين يا جماعة؟ شوف مين جاني، اهلا وسهلا اهلا وسهلا. لا طبعا هذا لاعب اسطوري، هذا لاعب اسطوري. اهلا يا جماعه، انا ما انتبهت لهاي الصفحه، دائما ما انتبه له. لا يمكن ميسي موجود وياهم وما شفته، والله ما ادري. هسه نرجع نشوف التشكيله. okay، هذول لاعبيني. oh my god، اللي طلعوا لي انا الوحيد اللي اعرفه انه قوي اعتقد هذا كانتي، اعتقد انه كانتي هذا هو الاسطوره. انا اسف، انتم اصلا تعرفون انه انا توني بديت فيفا، فاي شيء صار اي غلط انا اسف جدا عليه. محبين فيفا انا اعتذر لكم، يعني ما ادري اذا سويت شيء غلط فيفا يزعجكم، تعرفون يعني ما ادري، انا لاعبين فيفا زي بوبجي، بوبجي اذا شافوا واحد noob يجلطونه. like والاشتراك بالقناة وتعليقات حلوة منكم، يعني تعليقات تخليني باكر انزل فيديو، باكر رسمي، باكر انزل لكم فيديو. شكرا لكم، bye bye.